سلام سلام، مرحبا بكم من جديد في فضاء صوفي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى افضل ما يرام. كيما ولفت لكم d'habitude نجيب لكم les parfums pour femme، mais اليوم حبيت نبدل شوية الجو ونشارك معاكم un parfum pour homme، عطر رجالي. علاش؟ parce que مرات كي نلقى un parfum بهاد النقا نحس بلي لازم نشاركو معاكم، soit ديروه كهدية ولا juste اكتشاف. واليوم رايحة نحكي لكم alors على Dior Homme Cologne اللي خرج في 2022. من الرشه الاولى تحسي روحك comme si حليتي la fenêtre تاعك على صباح صافي، صباح منعش، parce que les premières notes اللي هما البرغاموت والليمون يعطيولو طاقه، une fraîcheur كانا كيما واحد يشرب كاس تاع عصير ليمون بارد في نهار سخون. Les notes تاع القلب alors هادوما المفاجاه. علاش؟ parce que فيه la fleur de pamplemousse، هي نوتات مختلفة، فيها نضارة وفيها مرارة خفيفة، يعني تعطيلو une personnalité spéciale لهاد le parfum. Les notes de base اللي هي المسك الابيض النقي، يبقى يعطيك راحة ونظافة حتى لاخر لحظة. Alors هاد العطر انايا نشوفو يليق للراجل اللي يحب الاناقة بلا تكلف. L'âge تاعو نقولو entre 25 et 50 ans، يعني 25 50 سنة. عطر شبابي، عطر تاع un homme confiant، bon vivant، اللي يعكس الراجل اللي يحافظ على la simplicité بصح يبقى toujours جذاب. الثبات تاعو نقول لك متوسط، من 3 ساعات حتى ل5 ساعات، يعني الريحة تاعو تقعد قريبة من le corps. يعني هاد العطر يشموه الكثرة الناس اللي يكونوا قراب منك، ماشي مشكل bien sûr. علاش؟ Parce que c'est ça le but تاع التصميم تاع هاد العطر، اللي يعطي هالة خفيفة ونظيفة وراقية. وقتاش وين رايحين نستعملوا هاد العطر؟ Alors هاد العطر نقول لكم بليك هو عطر تاع le jour، تاع النهار، ماشي تاع الليل. Par exemple تقدروا ديروه في العمل، في الجامعه، للخرجات الخفيفة مع صحابكم، وحتى les voyages. والفصل الطبيعي تاعو، يعني كي شفتوا معايا كامل هاد les notes، هو الصيف. Voilà، يعني c'est un parfum d'été، بصح يبان مليح حتى في الخريف، surtout كي يكون الجو هكذايا مازال فيه سخانه كيما دركا. وتقدروا bien sûr ديروه في الربيع. الزجاجة تاعو alors تعكس نفس الفلسفة تاع العطر، يعني تجي هكذا transparente، تجي rectangulaire، يعني مستطيله، minimaliste. وال cap تاعها كيما راكم تشوفوا زجاجي شفاف، يعطيها لمسه تاع نقا تزيد تكمل الصورة تاع العطر. السعر تاع هاد le parfum في الجزائر يكون حوالي 20,000 دينار، يعني 20,000 دينار، اللي هما 2 ملايين سنتيم للقرعة تاع 75 ml. Voilà، alors نقول لكم انايا en résumé، Dior Homme Cologne 2022 هو le parfum تاع النقاء، تاع البساطة الرجولية. إذا حابة تهدي عطر اللي يعبر على الراحة والسلام الداخلي، هذا اختيار مضمون. قولوا لي نتوما في les commentaires الا حبيتوني نشارك معكم عطور رجالية اخرى de temps en temps، ولا نخلي التركيز تاعي على العطور النسائيه. و bien sûr قبل ما تروحوا ما تنساوش ديروا لي like وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كامل les vidéos الجايين. دمتم اوفياء، مع الف سلامه، الى فيديو قادم.